Quad ديال بنتي خاسر، ما بغاش يديماري. يلاه اجي نصاوبوه باش يديماري ونتقاسموا التجربة كاملة مع بعضياتنا. هذا carburateur deux temps، هذا فلتر وهادو دوريتات. راه هادو بجوج تلقاهم في علي اكسبريس. المهم انا خديتهم من عند البائع اللي عنده اكثر مبيعات. على بركة الله، اول حاجة ندير هي نديمونطي هاد الكاربيراتور هذا. هذا بالضبط راه كيتحل ب une clé Allen، يعني ساروت 4 six points. الكاربيراتور مشات ليه هاد ال joint هذا، ودابا باش ترومبلاسي لي انت هاد ال joint هذا شوية د ال main d'œuvre، وهذاك ال joint غادي يغلي الثمن ديال الكاربيراتور، وفي نفس الوقت nettoyage بدل ليه ال gicleur. Donc du coup علاش غادي نبدل ليه انا كاع هاد المسائل نضيع في وقتي؟ الوقت اللي غنضيعو انا باش نيطواييه وباش نبدل هذاك ال joint ونعاود نبدل ليه ال gicleur هو الوقت اللي غادي نبدل فيه.